كاينه حاجة اخطر، اخطر ما قلنا الاعداء تاع الجزائر، الاعداء تاع الجزائر اللي راهم يشكلوا خطورة عليها، ولازم نكونوا يقظين وحذرين. حنايا الجزائر وطن واحد، دين واحد، رب واحد، وكتاب واحد. ما عندناش حوايج واحدة اخرى. ال politique هذه هم خلقوا لنا الناس هذو تاع الشيعة، جايبينها مورانا. قال لك الجزائر فيها الشيعه، وقال لك الجزائر يكره عمر بن الخطاب ويكره ابو بكر الصديق. اسمع سي محمد، ولا خلي حتى نفوتوا حسين اقلع النووي بصح. اسمع المهابل هذو واش راهم يقولوا، اسمع اسمع اطلق. لما استيقظ شعب فارس مثل ما الآن يستيقظ شعب الجزائر. شعب الجزائر عنده حقد على عمر، شعب الجزائر عنده حقد على عمر، شعب الجزائر عنده حقد على عمر، ما عنده. أما الآن بوادر دا يصير، يعني شعب الجزائر يكره الآن عمر، كثيرين، جماعات، أفواج، مو هالشكل. كم سنة تلاقي شعب الجزائر هم أكثريته ماذا يكرهون عمر بن الخطاب. شو يقولون بعدين؟ يقولون لأنه عمر فتح بلاد الجزائر، فهو ما فتح بلاد الجزائر. يا حسين احبس حسين يا حسين، هذا راه مهبول هذا. والله هذا عالم هذا. يا هذا راه بالكلاب ما نصرحوش انا هنا بالجزائر، والله غير بالكلاب، حاشا كلاب، حاشا كلاب. احنا نكره عمر بن الخطاب يا مهبول. روح سقم العراق تاعك يا مهبول. كنتوا لاباس عليكم، رحتوا يا خونه جبتوا الامريكان لبلادكم خليتوها. روح سقم العراق، بعتوها يا خونه. روحوا سقموا العراق تاعكم راهي خالية. ياه الفلوجه جهة، الانبار، اليزيديه، الفوق التحت الشيعة، الليرة الايرانية راهي تدور عندكم في العراق. ياه عنده الحق الرسول، اهل العراق اهل شقاق ونفاق عليه الصلاة والسلام. ياه احنا نكره عمر. شكون اللي قال لك؟ الله لا تربحك، الله يسود لك الوجه. وجهه دي تقول حبه تاع كرموس نصارى. مازال يزيد يهضروا. واش حاب يزيد؟ يعني عذر اسكت روح ذاك الوقت. والا احبس احبس. هذا راه مهبول نعرفه. يا جماعة يا جماعة تحبوا والله العظيم انا كنت جات في يدي ما نديروا لا caméra cachée في رمضان لا والو، نديروا الشيعة هذا الائمة هذو المهابيل. والله غير تشبع ضحك. اسمعوا هذا اقلع النووي واسمع لهذا المهبول. ها اسمع. برنامج الطعام يقول لك اسمع، هذا البيض اذا تساوى طرف البيضة طرفاها لا تاكله. لازم طرف يكون اصغر من هذا، طرف اصغر وهذا اكبر. هاي البيضة حلال. اذا بيضة طرفاها متساويان بس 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 هذا مش بيه. كيف البيضة كاين اللي فيها حلال وحرام؟ هذا الدين هذا. احنا الجزائريين نقولوا هكذا، احنا نقولوا في الجامع نسمعوا المهابل كيما هذوا. والله العظيم خلاص رحنا بالصبابط. يا النجيح ما كاينش شيعة في الجزائر. انا نقول لك يا الشيعة يا الخرطي، احنا والله العظيم احنا عندنا دين حنيف وارثينه على جدودنا، دين نقي. فهمت؟ هذا الشيعة اللي كاع ما تاكلش عندنا كاع. قال لك البيضة كتكون مايلة حلال ولا كتمريقله niveau حرام. يا الجيح احنا البيضة نلقاوها ناكلوها direct، ناكلوها خضراء، ناكلوها طايبه مقلية بالماء. هذو راهم مهابل هذو يا ناس، هذو مهابل هذو. هذا الشيعة هذو والله غير مهابل، نقولها وراسي مرفوع. احنا نسبوا عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب صحابي جليل، امير المؤمنين، مبشر بالجنة. عمر بن الخطاب وما ادراك ما عمر بن الخطاب. احنا نكره عمر بن الخطاب، احنا ما نكره حتى واحد. احنا اللي يحبنا نحبوه نديروه فوق الراس عمامه، واللي يكرهنا نكرهوه حتى اليوم القيامة. والحديث فضل. اطلق مازال ما كملش. روح اطلق حتى اضحك حسين. تترك اثار كبيرة. إيه؟ ممكن تؤدي الى امراض يا طويل العمر. ايه ذاك اليوم الحبة بيضاء نيوزويك. انت تعرف نيوزويك يا شيخ؟ ما عارفين المسالة. يلا لا تربحك يا شيخ، يلا لا تربحك يا شيخ. انتم هلكتم، انتم هلكتم العراق وهلكتم اليمن وهلكتم البحرين وهلكتم كل دول العالم، دول العربية كلها انهلكت، ويجوكم صحاح وتحلوا في فواوكم وتقولوا البيض ما البيض. الله لا تربحك يا وجه يا طويل يا قصير العمر، الله لا تربحك. يا احنا ماكو في الجزائر شيعة ابدا. وش نوري له؟ يا روح نوري لك، اي اروح نوري لك الحاجة الشويه تاعنا. اروح اسمع ياو، اسمع يا الشيعة يا الشيعي. شوف احنا عزوج بنت الدوار بنت الجبل وتحية السنار. راح نوض نتحيلها، راح نوض نتحيلها. هذه عزوج، تحية للعزوج، امها جده وخالتي الحرة بنت الاحرار. شوف العزوج كيفاه، اطلق للعزوج، اطلق العنوي يقلع. داري لا تبيعوها، الدول كلهم يتوحموا عليها. بلادكم امانه في رقبتكم، ما تقولوش انا ما نخدمش، خدم الطريق، خدم l'électricité، لبس، خدم الزيكو. هذا من في فرنسا واش يخدم؟ في فرنسا ويجي يفوخ بال costume، ويلوح باعوه هنا الزيكو ويخدم ويعشي، يروح للدوش يعشي ب costume. انت لا ما تخدمهاش هنا وتعشي ب costume، انت تروح لهيه القوريه يتمسخر بيك. كيما احنا رئيس فرنسا قتلنا وندبنا ونجيو نديروا له احتفال ونزيدوا نبشروا معاه. نعم نعم الشيطان نعلى بوه وقول يشكي. بابا 2 ملايين شهداء ضحاو. صح. على الاخر يجيني التابعة ونزيد ندير له نشيد ونزيد نبوش معاه ونسلم عليه. هاي 2 الصباح صارت 2 الصباح باش نبوش معاه. السياسة بين الجزائر الدول صح، بصح باش نفرح له مستحيل. كلمة الحق نقولها والو نموت عليها. أبابا حلوا عينيكم يا شباب، ما يغركم حتى واحد. بلادك بلادك، وطني وطني خير من الفراش والحرير والبطي. نلبس مداسة في بلادي وما نروحش لبلاد الناس نتبهدل ونتمنزل. سمعتوا الله؟ 1000 خير من 100,000، 1000 حلال خير من 100,000، 100,000 خير من مليون، 100,000 حلال خير من مليون. الأغلبية يعيذوا بالله عايشين في الحرام، لكن يسلكوا في الدنيا ويزيدوا في الآخرة. وانت عند ربي راك نظيف وشريف. ربي يعاون وليداتي ان شاء الله. تحية الجزائر، تحية الجزائر، والله يرحم الشهداء. تحية الجزائر، والله يرحم الشهداء، والله ينعل الخونة، والله ينعل الخونة. تحية الجزائر، ما كان لا فوقها لا تحتها، نموتوا. تحية الجزائر. اللي رشنا بالماء ويرش بلادنا بالماء نرشوه بالدم، نرشوه بالدم. احنا صح كاين الفساد بيناتنا، كاين العوج، هذا زيتنا في دقيقنا. براني ما يدخلش بيناتنا، يدخل بيناتنا نكرازوه، نكرازوه البراني بيناتنا اللي يدير بيناتنا. احنا صح فينا العوج، وكيما الحكام تاعنا معوجين، احنا ثاني شعب عوج، احنا ثاني شعب مكرفس. الا حبيتوا نسقموا بلادنا نديروا اليد في اليد، نتخاواو، ننساو الاحقاد، نخزروا المستقبل، نخزروا لاولادنا. خلاص الشيء اللي رانا احنا درناه، لا يغير الله ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. احنا معوجين. عاد دوك يجي الشيعة، يجي الاحمدية، يجي منا، يجي من السعودية، يجيني من البحرين، يجي من تحت، يجي من الفوق. بكري كانوا جدودنا متخاويين متحابين، كنا لاباس علينا، كنا كاع يد واحدة. دركا ولينا كي ولاد الحجله، كل واحد وين يضرب، واحد اسلامي، واحد لائكي، واحد علماني، واحد ماركسي، واحد لينيني. ولا ثاني عندنا الماركس حنايا، لينين ولا في الجزائر، اردوغان ثاني ولا في الجزائر. هذيك اردوغان بلادو خلات يتمسخر بينا، نهار مع اسرائيل، نهار ضد اسرائيل، نهار ضربوه في البومبا، نهار جاي من فوق، نهار جاي من تحت. يا جماعة كاينه حاجة نقول لكم عليها انا نوي، الانسان الضعيف هذايا. نحافظوا على الجزائر، نحافظوا على امنا مهما كانت الظروف، مهما كانت الظروف نحافظوا على امنا، لانه لو راحت لنا امنا نولوا كي اليتامى. الله يجيب ساعة الخير، الله يجيب ساعة الخير وخلاص. ربي يحفظنا ويحفظ لنا منيمتنا الجزائر، وتحيا الجزائر، والله يرحم الشهداء والمجد والخلود شهداء الابرار. وكما هما شهداء احنا ثاني مشاريع تاع شهادة. هذا ميساج للاعداء في الداخل وفي الخارج. حسين نخدمو الى هنا، الوقت راح. حسين قال لي راك مرقتها كثرت بزاف. المهم اطلق لي فيسبوك، هاو الفيسبوك https زوج نقاطي فوق بعضهم، زوج مطارق مايلين توام www.facebook.com مطرق مايل طالع حابت مطرق مايل. تحية إلى قلتي العارضة الفئة التقنية، هشام technicien de son، حسين خوي حبيبي، هادف. Bon anniversaire، happy birthday to you يا حسين، happy birthday to you يا حسين. نضرب لك الشتاء باه تزيدني الوقت، نضرب لك الشتاء. هادف ال monteur وجميع الفريق التقني، تحية إلى أبناء وطني الغالي، تحية خالصة خاصة خاصة spéciale إلى حرس الحدود، الناس اللي راهي ولاد الجزائر اللي راهم يحرسوا الحدود. تحية إلى نزيم، تحية إلى حرس الحدود اللي راهم يحمونا بالحدود، تحية إلى أفراد الجيش الوطني الشعبي كاع القوات، تحية إلى أبناء وطني الأمن الوطني اللي راهم في البراجات، أبناء الوطن اللي راهم في les permanences، اللي راهم في السبيطارات، اللي راهم les pompiers، كاع أبناء الجزائر الساهرين على خدمة الجزائر. تحية تحية من القلب وصحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير. لارجيه. وإلى هنا ينتهي لقائي بكم اليوم، دمتم في رعاية الله وحفظه، زعما كما تاع الجزيرة، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله.